الله معكم أحبائي. 328 مسيرة خلال ليلة واحدة، هذا هو الرقم الذي تحدث عنه الروس واعترضوه خلال موجة واسعة من الهجمات الأوكرانية. لكن خلف هذا الرقم ظهرت نتائج على الأرض: أضرار في منشآت داخل روسيا، مصفاة نفط وبنية مرتبطة بالوقود ومراكز لوجستية توقفت فيها العمليات. وفي الاتجاه الآخر تقول أوكرانيا إنها انتقلت إلى محاولة ضرب جزء من أدوات الهجوم نفسها، معلنة استهداف منصة لإطلاق صواريخ اسكندر ورادارا ووكان مرتبطا بالزوارق غير المأهولة في القرم. وكل ذلك يحدث في توقيت سياسي لافت. ففي صباح اليوم وصل إلى كييف قادة وممثلون رفيعو المستوى من 6 دول أوروبية، بينما طرحت كييف مجددا إمكانية وقف متبادل لضربات البنية التحتية للطاقة. إذا لدينا خلال ساعات قليلة ضربات بعيدة المدى، أهداف عسكرية وطاقة ولوجستيات، تحركات سياسية، وحديث عن إمكانية الحد من جزء من هذه الحرب الجوية. لكن بعيدا عن البيانات، السؤال الأهم هو: ماذا تعطل فعلا؟ وما الذي نعرفه حتى الآن عن نتائج هذه الموجة من الضربات؟ لنضع كل هذه التطورات على الخريطة. روسيا أعلنت اعتراض 328 مسيرة بالأمس فوق الأراضي الروسية وحتى صباح اليوم. وهنا أول نقطة مهمة: هذا الرقم يتحدث عنه وزارة الدفاع الروسية، وإسقاط مئات المسيرات لا يعني بالضرورة أن جميع المسيرات قد سقطت أو جميع المواقع المستهدفة بقيت دون أضرار. وطبعا كان هناك أضرار في منطقة أورينبورغ، حيث السلطات الروسية نفسها قالت إن الدفاعات الجوية تعاملت مع 6 مسيرات، لكن أضرارا وقعت على الأرض. وهنا نصل إحدى أكثر الحالات إثارة الاهتمام في هذه الموجة. في أورنبورغ تضرر مركز لوجستي تابع لشركة أوزون، وانتشرت لاحقا لقطات تظهر وصول مسيرة إلى منطقة المنشأ. قال الأوكران إنها من طراز FB1. النتيجة على الأرض يمكن قول اندلع حريق داخل الموقع، أجري أكثر من 300 موظف، ولم ترد تقارير عن وقوع إصابات، وتوقفت العمليات في المركز بصورة مؤقتة. لكن أوزون لم تكن المنشأة الوحيدة. السلطات المحلية الروسية تحدثت عن أضرار في منشأتين في المنطقة، ولم يكن هناك أي معلومات إضافية حول كل هذا. هذا الأمر بكل بساطة كما هو. أيضا مركزان لوجستيان خلال فترة قصيرة، فأولنبوك لم تكن حالة وحيدة. قبلها أيضا تعرض مركز آخر لأوزون في منطقة سمارة لأضرار وتوقفت العمليات فيه أيضا. وهنا على ما يبدو هناك محاولة من الأوكران للتركيز على هذه الشبكة أوزون، فهل أصبحت هدفا عسكريا؟ لا يمكن القول عن ذلك. علينا مراقبة إن كان سيحصل هناك المزيد من الضربات باتجاهها. أما فيما يتعلق بمصفاة نوفوكوفيتش، فهنا المصفاة تبلغ طاقتها التصميمية لمعالجة النفط نحو 8 ملايين و800 ألف طن سنويا، وهذا رقم كبير لكن يحتاج إلى تفسير دقيق. لا يعني أن روسيا خسرت 8 ملايين و800 ألف طن من القدرة الإنتاجية بعد الضربات الأوكرانية. هذه الطاقة التصميمية للمنشأة كاملا. السؤال الحقيقي هو: أي جزء من المصفاة أصيب؟ وكم من القدرة التشغيلية خرج من الخدمة؟ طبعا الأوكران كانوا يستعرضون ويقولون أنهم استهدفوا واندلعت نيران في المصفاة، ولكن إن كنتم تذكرون شرحت لكم عدة مرات حول أمر هام: حين تضعون في بالكم أو تشاهدون خبرا عن ضربة، ضعوا دوما في بالكم هل وصلت، هل يعني ماذا استهدفت، وكم هو الضرر. هناك عدة مستويات، وبالتالي لا يمكن الحديث عن إخراج عن خدمة أو تعطيلها بشكل كبير. لا معلومات تفصيلية، هكذا هو الموجود: جرى الاستهداف ولكن لا تفاصيل أكثر. أيضا الأرقام لا تجعل ضرب المصافي أكثر أهمية. هنا يعني على ما يبدو مع هذه الضربات الأوكران يحاولون التركيز أكثر والضغط أكثر على سوق البنزين الروسي. يعني يحاولون أن يكون هناك ضغوط وقيود على كمية الوقود التي يمكن للسيارة الروسية شراؤها، ويحاولون قدر الإمكان أن يكون هناك ضغط بين الشعب، وهو محاولة يعني كما تلاحظون يعملون عليها منذ مدة طويلة.
وبالتالي الأزمة يكون قول أيضا في موضوع الوقود. في حال كان هناك أزمة يعني كما يعتبرها البعض ضعيفة، كبيرة، كثيرة، متوسطة، هناك أمر يجب الإشارة إليه. هناك طلب موسمي وأعمال صيانة وتوقفات تشغيلية وعمل أخرى تؤثر في السوق، لكن ما تغير هو السياق. فعندما تكون السوق تحت ضغط أصلا، تصبح خسارة أي قدرة إضافية في التكرير أكثر أهمية. وبالتالي أنا أحاول أن أضع أمامكم الصورة كاملة كما تلاحظون، وليس فقط عاملا واحدا. وفيما يتعلق بأمور أخرى في ييسك هنا، طبعا ننتقل جنوبا إلى بحر أزوف إلى هذه المنطقة. بعد الهجوم على هذه المنطقة ظهرت في البداية معلومات عن حريق داخل منطقة الميناء. الأوكران قالوا أنهم أصابوا خزانات الوقود مواد التشحيم داخل مجمع ييسك النفطي. كما يعني تحدثوا أكثر عن استهداف منطقة مرتبطة بالبنية النفطية بشكل أوسع. لكن لا يكفي أن نقول أن الخزانات تعرضت للإصابة. فالمنشأة النفطية داخل الميناء تعتمد على الشبكة كاملة: التخزين، الأنابيب، المضخات والمناولة ونقاط التحميل. ولهذا فإن السؤال الذي سنراقبه ليس هل وقع حريق، بل هل انخفضت قدرة المجمع على استقبال الوقود وتخزينه وتحميله. وحتى الآن لا يوجد أدلة كافية تثبت خروج المجمع بالكامل من الخدمة. وأوكرانيا أيضا تحاول الانتقال إلى مستوى مختلف. بدل الاقتصار على الطاقة واللوجستيات، أعلن الأوكران عن استهدافات مختلفة، تحديدا استهداف منظومة اسكندر قرب الحدود، دون أن يتحدثوا أين هي بالضبط وما أعلنه زيلينسكي. وأيضا كان هناك ضربات باتجاه موقع الإطلاق وتخزين الزوارق البحرية غير المأهولة، كما أعلن الأوكران، مع ضربة باتجاه رادار اس تي 68 في منطقة إيفاتوريا. ومن الناحية العسكرية هذه الأهداف مهمة إذا ثبتت إصابتها وتعطيلها. الرادار يرتبط بالرصد والإنذار، بين يمثل موقع الزوارق جزءا من القدرات البحرية. لكن مجددا، إعلان الاستهداف شيء وإثبات تدمير الهدف شيء آخر. وفي الوقت نفسه كان هناك 6 وفود أوروبية تصل إلى كييف. ففي صباح اليوم كما قلت لكم 6 دول في شمال وشرق أوروبا: الدنمارك، إستونيا، فنلندا، لاتفيا، ليتوانيا والنرويج. يعني كان هناك الرئيس الليتواني حاضرا، والزيارة تأتي ضمن اتصالات يعني تجريها أوكرانيا مع دول الشمال الأوروبي والبلطيق الأوروبي. لكن توقيتها يتزامن مع موجة عسكرية مكثفة وحديث متزايد عن مستقبل الحرب. وأيضا يجب عدم الخلط بين التزامن والسببية. لا توجد أدلة على أن موجة الضربات مرتبطة بوصول هؤلاء القادة إلى كييف. لكن اجتماع المسارين في اليوم نفسه مهم سياسيا: تصعيد في الضربات بعيدة المدى على الأرض، ونشاط دبلوماسي مكثف في العاصمة الأوكرانية. وفيما يتعلق بالحديث عن وقف الضربات على منشآت الطاقة، يعني حتى اللحظة لا يوجد أي اتفاق، ولكن هناك محاولات ليكون هناك ما يشبه الهدنة أو أي آلية قد يتم يعني العمل عليها. وفيما يتعلق بالصواريخ البالستية الأوكرانية، في سياق موازن، كشف زيلينسكي أن شركتين أوكرانيتين تعملان على تطوير إنتاج صواريخ بالستية محلية، لكن أشار إلى نقطتين مهمتين: لا يوجد حتى الآن إنتاج ضخم، وهناك مشكلات تقنية لا تزال الشركات تحاول حلها. وهذا يعني أن البرنامج يستحق المتابعة، لكن من المبكر التعامل معه كقدرة باليستية واسعة النطاق أصبحت جاهزة للاستخدام. وفي الخاتمة أحبائي، روسيا تقول أنها اعترضت، ولكن هناك في نفس الوقت أضرار. وأيضا الأوكران يحاولون قدر الإمكان الضغط على سوق البنزين الروسي، الضغط على مصافي النفط، على المراكز اللوجستية وعلى أماكن مختلفة. إذا كما لاحظتم هذه الحرب مستمرة والتطورات مستمرة والتغطية مستمرة، فتأكدوا من الانضمام إلى القناة ومتابعة كل جديد ومحاولة الاستفادة من هذه المعلومات. شكرا على وقتكم الثمين، وإلى اللقاء بفيديو آخر.